مهما كانت صنعة ايدك ملهاش اسوام، مهما كانت صنعة ايدك ملهاش اسوام، يبارك ربي ويزيدك، يبارك ربي ويزيدك يا خويا الخدام. اجدي هذايا فلاح، شو يعمل في المهنة نتاع الفلاح هذايا؟ تبدا عنده كما نقولوا مزرعة ولا جنان كما نقولوا احنا بلغتنا احنا، يربي الغرس اللي هو نور واللي غله كما عندنا يبيعوه معناتها في سوق مسقف، وبعد كي اوكا يستويهم غادي في الصنادق ويهبط يبيعهم. اوكا عنده تقريبا انواع الورد الكليكا الزهور، عنده انواع نتاع شجر مثمرة نتاع غله انجاص الى غير ذلك، فهمت؟ او يخدم في دويرته اللي هي بحذا المزرعة نتاعو، او الماعون الكل متوفر عنده، يخدم خدمة يرميهم في الحبيقات يكون في المحابس، وبعد يهز يبيعهم في المحابس اللي حاضرين، فهمت؟ ما ثم صنعة محقورة كلهم معزات، اللي دور الناعورة وخويا الخباز. ما ثم صنعة محقورة كلهم عزاز، اللي دور الناعورة وخويا الخباز. واللي ياخد منك صورة، واللي ياخد منك صورة ويصنع أفلام.